السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهارده هحلل عرض ماندي نايت رو. بس قبل ما نبدأ عايزك تعمل اشتراك للقناة لو مش مشترك، واعمل لايك للفيديو، وخلونا نبدأ. افتتح العرض، جاي أوسو دخل واتكلم وقال إن أنا جبت ييت باك، كلمة طبعا مكتوبة على التيشيرت بتاعه. كان في موضوع على كلمة ييت دي، إن كانت طلعت قبل كده الدبليو دبليو إي ما كانتش بتملك الحقوق بتاع الكلمة، لكن بعد كده رجعوها تاني وخلاص. كده يقدر يقولها تاني براحته. المهم اتكلم وقال إن سي ام بانك موجود النهاردة علشان ياخد القرار بتاعه، وهيختار إذا كان هيلعب في رو ولا سماك داون ولا ان اكس تي. وبرضه اتكلم وقال إن احنا جبنا واحد جديد وهو سي ام بانك، لكن فقدنا واحد الأسبوع اللي فات وهو سامي زين، وفقدناه للإصابة بسبب درو ماكنتاير. وبالنسبة لدرو ماكنتاير، انت ما بتقولش الحقيقة، انت مجرد شخص بيه وشين، وانا هلعبك النهاردة وش الوش. ودخل قطعه درو ماكنتاير. درو دخل اتكلم وقال ان سي ام بانك، انت ايه اللي جابك يا ادم بيرس؟ ما تمضيهوش يا نيك الدس. اتمنى ان انت تاخده عندك في سماك داون. اما بالنسبة لجي اوسو وسيس رولينز، اللي عملته فيكو قبل كده او الاسبوع اللي فات ده شيء، واللي عملته في سامي زين ده شيء تاني. لان اللي عملته في سامي زين كان عبارة عن تقليص حق ضد اللي هو قاله على عيلتي. وقال لسامي زين: انا عارف ان انت دلوقتي بتتفرج من البيت ومصاب بسببي، فانا بعتذر لك عن اللي عملته معاك في الاسبوع اللي فات. وقال لي جي اوسو: انت شايف الاعتذار بيكون ازاي؟ انت ما رضيتش تعتذر لي، وانت غلطان في حقي لما كنت طبعا مع البلاد لاين. وطلع على الحلبة مع جاي أوسو وقال واتفاعل مع جمهور درو ماكنتاير، وقال إن لو واحد أصاب حد من عيلتك وحتى ما اعتذرش عن الموضوع، فهتبقى عايز تنتقم ولا لأ؟ فده اللي أنا بعمله. وبدأ الاشتباك بين جاي أوسو ودرو ماكنتاير عشان تتلعب المباراة بينهم. وكانت مباراة كويسة افتتحت العرض. شفنا فيها كذا محاولة من درو ماكنتاير إن هو يغش في المباراة. أبرزهم كانت لما الحكم انشغل بتركيب الصدادة بتاع الكورنر، ودرو ماكنتاير حط صباعه في عين جاي أوسو علشان يعمل حركة طبعا غير قانونية، ويعمل الفيوتشر شوك دي تي على جاي أوسو، ويثبت ويفوز بالمباراة. بعد كده شفنا برومو لشينسكي ناكامورا بيتكلم عن كودي رودز، وقال اني انت يا كودي اللي طلبت المباراة دي، وانا فضلت مستنيك تخلص القصة بتاعتك، لكن انت عمرك ما هتخلصها، وانا اللي هخلص القصة بتاعتي. وانا يعتبر النايت مير بتاعك او الكابوس بتاعك، فانا يعتبر الكابوس الاكبر. مش انت يا كودي اللي بتقول ان انت او ملقب نفسك بالكابوس الامريكي. ورحنا بعد كده لذا جاجمنت داي خلف الكواليس. طبعا واقفين ومتضايقين ان دومينيك ميستيريو خسر لقب النورث امريكان تشامبيونشيب في ان اكس تي. وحصل كذا يعني دروب في موضوع جاجمنت داي. فداميان بريست اتضايق، وبرضه ريا ريبلي، لحد ما ريا ريبلي قالت له: انا مش هسمح لحد ان هو يهنا، وبالاخص انا في قسم السيدات، فانا هروح دلوقتي العب مباراه مع ماكسين دوبري واعرفها ان احنا اقوى من كده. ورحنا برضو خلف الكواليس ل الفا اكاديمي، واقفين مع ماكسين دوبري بيشجعوها علشان هتدخل تلعب ريا ريبلي. ويجي لهم ارت روث يقول لهم ان انا رايح اللوكر روم بتاع ذا جاجمنت داي علشان هزينه، وانا واحد منهم. فقالوا له: لا، انت مش واحد منهم ولا حاجه. و ايفي نايل تيجي وتقول ان انا هخش معاكي في المباراة دي يا ماكسين عشان لو احتجتيني او حاجة. ونروح لمباراة بين ماكسين دوبري وريا ريبلي. ومباراة كانت كويسة، خلصت في النهاية بتسليم وحركة إخضاع من ريا ريبلي على ماكسين دوبري لحد ما تستسلم ماكسين وتنتهي المباراة لصالح ريا ريبلي. لكن ريا ريبلي ما فكتش حركة الإخضاع إلا بعد فترة علشان تطلع ايفي نايل وتواجه ريا ريبلي وش الوش لبعض الثواني كده، يعني بيلمحوا ان ممكن يلعبوا بعض في المستقبل.
بعد كده نروح لآدم بيرس واقف في الحلبة وبيستدعي سي ام بانك علشان نسمع القرار بتاعه، هيوقع مع سماك داون ولا رو ولا انكس تي. ويجي سي ام بانك ويدخل ويتكلم، يمسك المايك ويقول ان انا المدينة دي كليفلاند، دي المدينة اللي انا من 10 سنين سبت ال WWE ومشيت منها، وحصل كذا موقف معايا زمان في المدينة دي. وبدأ يحكي كذا موقف من الماضي، لكن في الآخر اتخذ القرار بأن هو هينضم لعرض ماندي نايت رو. وهو بيحتفل بأن هو بقى عضو جديد في الرو. اشتغلت موسيقى سيس رولينز، ودخل سيس رولينز واتكلم مع سي ام بانك وقال ان انت عمال بتقول ان انت في بيتك. لا، انت مش في بيتك. انت بقالك 10 سنين بره المكان ده، وكنت بتحاول تهد المكان ده اكتر من مرة. انا اللي في بيتي هنا، وانا اللي استحق ان انا اكون مدافع هنا عن المكان ده، فهدافع عنه ضد اي حد شبهك يا سي ام بانك. وبدأ طبعا يلقح بالكلام على سي ام بانك علشان سي ام بانك يسيبه يتكلم لحد ما يخلص خالص، ويمسك المايك سي ام بانك في الاخر ويقول له انت خلصت، دي المرة الوحيدة اللي هسيبك فيها تتكلم من غير ما اجي وراك. فقال له احنا لسه عاملين حاجة قانوني او رسمي من شوية، وهو موقعين ان انا انضم لماندي نايت رو. فيا ادم بيرس، في حاجة كمان رسمية عايزك تعلنها، ان انا هنضم للرويال رامبل، واحتمال لو فزت بالرويال رامبل العبك اساس رولينز. ونروح بعد كده لمباراة بين ايفار ضد برونسون ريد، وكانوا لعبوا مباراة كويسة وعملوا فيها سبوت، يعني هو اللي انهى المباراة سوبر بليكس من ايفار، من برونسون ريد على ايفار، وبعد كده يثبت ويفوز برونسون ريد بالمباراة. بعد كده نروح خلف الكواليس لسي ام بانك ماشي ويقابل ذا جادجمنت داي ويقول لهم اهلا بيكم. فداميان بريست قال له ان انت راجل مجرد راجل كوميدي، لكن انا سمعت اللي انت قلته، وحتى لو انت رحت لعبت سيس رولينز فانا معايا الشنطه بتاع الماني ان ذا بانك، وهكون جاهز لمين فيكم اللي هيكسب. بعد كده رحنا لذا جاجمنت داي، دخلوا الحلبه ويتكلموا. اتكلم دايما بريست وقال سواء انت كنت مصارع جديد او مصارع قديم وكان في عداوه بينك وبين ذا جاجمنت داي قبل كده، او سواء انت لسه ماضي دلوقتي مع رو، فانت تحت عينينا وفي مشكله بينك وبين ذا جاجمنت داي على طول. فيقاطعهم ارتروث ويدخل يقول لهم ان انا رحت ازين المكان بتاعكم، ما لقيتكوش، لقيتكم هنا. فداميان بريست قال له تعالى اطلع على الحلبة. فسأل الناس كلها بتحب ارتروس، فالناس قالت اه. فداميان بريست قال لهم الناس كلها بتحب ارتروس ما عدا انا. ونزلوا ذا جاجمنت داي كلهم ضرب على ارتروس لحد ما يجي فريق ذا كريب براذرز وينقذوا ارتروس ويضربوا ذا جاجمنت داي ويخرجوهم بره الحلبة. بعد كده نروح خلف الكواليس لسي ام بانك ماشي ويقابل ادم بيرس ودرو ماكنتاير. درو ماكنتاير يقول لسي ام بانك آه، انا مش ما بحبكش ومش عايز، ما كنتش عايزك تكون هنا اصلا، لكن انا هركز اكتر على ان انا انهي القصة بتاعتي، ومش ههتم بان اي حد تاني هو اللي ينهي قصته. واتكلمت مع ادم بيرس ان هنهي قصتي مع رولينز. فادم بيرس قال لسي ام بانك ان درو ماكنتاير هيلاعب سيس رولينز على لقب الورلد هيفي ويت شامبيونشيب. فقال له يعني كويس بالنسبة له. طبعا اتحدد المباراة دي في أول عرض رو في السنة الجديدة، ويجي كوفي كينجستون وشاد جيبل وريكاشي علشان يسلم عليهم سي ام بانك ويمشي. وادم بيرس يقول لهم تعالوا المكتب عشان عايزكوا في احتمالية مين اللي هيلعب على لقب القارات. بعد كده نروح لمباراة بين كاتانا تشانس وكايدن كارتر ضد كانديس لوري وانتي هارتويل، ويلعبوا مباراة كويسة. كان على التعليق في أثناء المباراة تشيلسي جرين وبايبر نيفن. وبرضه شفنا خلف الكواليس بيتفرج على المباراة ناتاليا وتيجان نوكس. ففاز في النهاية كايدن كارتر وكاتانا تشانس علشان يواجهوا تشيلسي جرين وبايبر نيفن، واللي اتحدد ما بينهم مباراة على ألقاب التكتيم للسيدات هتكون في الأسبوع القادم من عرض رو. بعد كده نروح خلف الكواليس لفريق دي اي واي، تشامبا وجرجانو.
بيتكلموا إن التحدي بتاع إمبريوم صعب، بس هنلاقي حد إنه يلعب معانا. فيجي لهم إمبريوم ويقولوا لهم إن أنتوا مش هتلاقوا حد يدخل معاكم يعمل تاج تيم معاكم علشان المباراة السداسية اللي هنلعبها ضد بعض. فقالوا لهم إن أنتوا هتخيبوا أمل جونتر زي كل مرة، عشان يجي لهم جونتر ويقول لهم إن أنتوا مش هتلاقوا حد يقف معاكم. بعد كده نروح للحلبة لباكي لينش اللي دخلت وبتتكلم عن، قالت إن أنا هتكلم عن نايا جاكس. ونايا جاكس من 5 سنين كسرت لي مناخيري، والناس كلها كانت بتتكلم عليا وبتتريق عليا بسبب الموضوع ده. فجه الوقت ان انا اعالج الجذور بتاع المشكلة دي. فدخلت نايا جاكس وقالت لها ان انت اتشهرتي بسببي وانا اللي عملتك. فباكي لينش قالت لها لا، كل دي اكاذيب، وانا عندي استعداد ان انا اقطع كل الاكاذيب دي واثبت للناس ان هي غلط. واضطريت ان انا انهي مسيرتك انت يا نايا جاكس. فباكي لينش قالت لها اضربيني يلا، انا مستعد ان انا اقاتل دلوقتي. لكن نايا جاكس تراجعت وقالت لها مش دلوقتي، لو انت عايزه دلوقتي انا مش عايزه دلوقتي. بعد كده نروح خلف الكواليس ليه لقاء مع كودي رودز. بتسأله طبعا المذيعة ايه رأيك في سي ام بانك ان هو مضى مع رو. قال لها كويس بالنسبة له وانا هقابله كده كده في رويال رامبل. قالت له طيب ايه رأيك في اللي قاله تشينسكي ناكامورا عنك. قال لها لو ناكامورا بيقول ان انا اللي سألت علشان المواجهة دي فهو بيتكلم صح. وساب المذيعة ومشي. بعد كده نروح لمباراة بين امبيريوم ضد دي اي واي والشخص المجهول اللي المفروض انه هيستعينوا بيه. دخل امبيريوم ودخل دي اي واي، وطلع ان الشخص المجهول هو زاميز. ولعبوا مباراة كويسة جدا، لكن في نهايتها زاميز قام بتثبيت جيوفاني فينشي، وفاز فريق دي اي واي بالمباراة. وتحدد الأسبوع القادم مباراة على ألقاب التاج تيم للرجال بين ذا جاجمنت داي طبعا الأبطال ضد ذا كريد براذرز. ومباراة أخرى على ألقاب التاج تيم للسيدات بين كاتانا تشانس وكايدن كارتر ضد الأبطال تشيلسي جرين وبايبر نيفن. بعد كده نروح خلف الكواليس لجونتر وهو بيعنف امبيريوم علشان خسروا المباراة معاه، وهما كانوا سبب في الخسارة، يعني على أساس إن جوفاني ميدجي هو اللي اتثبت علشان يجيله زاميز ويقول له إن أنا عايز ألعبك على لقب القارات في مباراة ريماتش على اللقب ده تاني. فجونتر قال له أنت ما زهقتش يا ميز، أنت خسرت مني مرة، أنا هديك اللي أنت عايزه بس بشرط واحد. والشرط ده هو إن لو خسرت مني ما تلعبش على اللقب ده تاني طول ما أنا البطل بتاعه. فزاميز وافق وقال له تمام. بعد كده رحنا للحلبة علشان مباراة المين ايفنت بين كودي رودز ضد شينسكي ناكامورا. ومباراة كانت ممتازة بصراحة. المباراة كانت طويلة وممتازة في نفس الوقت، لحد ما شفنا في نهايتها إن شينسكي ناكامورا بيبخ في وش كودي رودز سم، اللي هو الحبر السام لونه أحمر. فالحكم طبعا شاف الموضوع ده فلغى المباراة لصالح كودي رودز. لكن شينسكي ناكامورا ما انتهاش من كودي رودز وبدأ يضرب فيه وعمل له كينشاسا، وما سابهوش الا لما دخل ذا كريد براذرز علشان يلحقوا كودي رودز. وسابهم ناكامورا ومشي لحد ما كودي رودز قام ووقف على رجله وجي يخرج من الحلبة علشان يرجع تاني ناكامورا يضربه ويمشي. وانتهى العرض على كده. عرض كان متوسط، يعني مش سيء ولا ممتاز، ففي الوسط. فالتقييم لعرض رو هو 6/10. شفنا بعض الحاجات زي مثلا ان سي بانك مضى مع رو. العداوة بين سيس رولينز وسي ام بانك بدأت يعني يشعلوا الفتيل بتاع العداوة دي. شفنا طبعا العداوة بتاع ناكامورا وكودي رودز بتتطور وبتزيد سخونة. ففي كذا حاجة، في كذا خيط ماشيين عليه في البناء لرويال رامبل. قولوا لي آرائكم في التعليقات بالنسبة عرض الرو ده وتوقعاتكم للعروض القادمة. وبس ده كان كل اللي عندي لفيديو النهاردة. اشترك في القناة لو مش مشترك، ما تنساش تعمل لايك للفيديو. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.